أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا الذين آمنوا وكانوا يتقون. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. سبحان الله، ما شاء الله. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل